كمشتك. نعم شو؟ هذا البلوش مين جايبه؟ يا عمي هالبلوش جايبه. هلا سحبتك. ايه سحبته منهم؟ بلا. يا عمي لك هذا. لا ما رح صدقك. ليه ما تصدقني ليه؟ 50 سنة مجوزين ما بحياتك جبت لي وردة. بعدين كاتب له هجمي. ايه؟ كمان بدك تغمرها؟ بس ما شو؟ هيدي لإلك انت يا بنت الناس، هيدي لإلك. دخلك شو فوق بعد 50 سنة ما جبت لي ولا هدية على فالنتين. شو نسيتي اني دايما بجيب لك هدايا؟ هدايا؟ ايه؟ ايه؟ شو نسيتي؟ نسيت؟ إذا بضرك بلا ما نرده، بنجيب شيء غيره. وكمان انت بتنقي على ذوقك. مكتوب love you. ايه؟ مع قلب. ما هيدا قلبي لإلك. ولك ايه عم تضحك علي؟ لك ليش عم تضحك عليك؟ بحياتك ما فكرت تجيب لي cadeau، هلا بدك تجيب لي، هلا تأكدت انه هي لصاحبتك. بعدين كاتب hug me؟ ايه؟ شو هيدا hug me؟ هيدا لإلك انت، لإلك انت هيدا. بدك تغمرني لإلي؟ ايه لمين لكان؟ شو هالحكي؟ ايه؟ هالقد بتحبني؟ لكن شو؟ غلطان، هيدي لصاحبتك، هلا خمشتك بجيب لك. يا صاحبتي جايبهم لإلك. مش لإلي، لا غلطان كثير. بلا لإلك بلا. ليش لكن وقت شفتك هيك نقزت نقزت شعبشت؟ ما نقزت ولا شيء، جبت صار لي من الصبح عم دور لقيت لك اياهم. يا عمي شو بك؟ كيف شو بني؟ شو؟ انت بتعرف انه هيدا نوعه بيعمل لي الي انا حساسية. لا منيحة نوعيته شو؟ ها؟ لا بيعمل لها حساسية. مش لإلي يا ابني، هيدي لصاحبته، لان هلا كمشته كاتب لها love you كمان وقلب. بدك تقنعني انه جايبه لإلي هيدا البلوش؟ ان شاء الله مش لصاحبتك؟ باخده. ها؟ انا باخده. شو هو؟ هيدا انا جايبه لصاحبته يا بنتي. يا عمي ما جايب لإلك بس إلي أنا؟ ايه. ليك ولا وكمان وردة حمراء اخذ لها. يا عمي إلك جايبهم هودي، جايبهم لإلك. أنت كثير مغير معي، مغير مغير كثير معي. انت قاعدة عم تحبي عليها، استحي على شيبتك عيب. شفت؟ قدي معك الأيام كلها 50 سنة. آخر شيء بتجي هيك بتبيعها. 50 سنة. يا عمي اللي جايب لي لإلها. عيب عيب والله عيب، لك لك شو حلو يخزن عم بتبديها على وحدة ثانية. روتي قتلة. وجايب لها وردة كمان. يا عمي هودي جايبهم لإلك. ها؟ أصغر. ها؟ أصغر. أقول لك هيك بعد 50 سنة مش عيب عليه؟ هي جهلة ال 50. يصعب علي؟ البدي. بالبدا. البدي. هيدا شو بدك فيه؟ روح دوري عريس ثاني، شو بدك فيه؟ أقول لك روح هيك خليك شاب صغير. شفت شو عم بقول؟ شفت شفت. ميرسي على النصيحة. خلص بس رجع وإن شاء الله عمره ما كان. يا ولد عليك. يلا بلاه. يعني بلاه. شو بوجع القلب. بلاه. خلص كسري الشر وخدي منه واقبلي. كيف بدي؟ لا مش عقبة. انت كمشتي بلا ما ياخذوا لصاحبته صار لإلك. أولاد؟ كيف لك؟ خلص ما عليك. قديش حقه؟ 50 دولار؟ 50 دولار. اعطيني 50 دولار لإلي أنا، اشتري cadeau على ذوقي، شو رأيك؟ ايه ليش لا؟ مثل ما بدك. إذا كان هيك هذا بزعجك بلاه. بلاه؟ يعني هلا مزبوط اتأكد لي إنه هيدا البلوش لصاحبتك مش لإلي.